السلام عليكم، أزول فلاون. Donc اليوم راح ندير لكم une nouvelle vidéo. هذه c'est la deuxième vidéo تاع une recette de cuisine. بعد ما درنا la première السمانه اللي فاتت، اليوم جينا ب la deuxième. بروميناكم بني تابونيو، راكم presque chaque semaine راكم تشوفوا des vidéos de recettes جدد اللي راح يعطيكم واحد des plats extraordinaires. Donc je passe la main directement la personne qui cuisine. Bien. Voilà. Donc, on va commencer par les ingrédients. Aujourd'hui, رايحين نديرو un couscous sauce blanche. C'est un couscous typiquement algérois et في les fêtes, toutes les circonstances. Il est très léger, il est délicieux, il est délicieux. Donc مالا اليوم نديرو un couscous sauce blanche بعد ما درنا le couscous sauce rouge. Voilà. On commence par les ingrédients. Donc il nous faut du poulet. ها الدجاج. الدجاج، البصل جوج حبات كبار قطعوهم رقاق هكذا. الخضر عندنا كسكس طعام مرقه بيضاء يحب la courgette واللفت، ونقدروا نديروه غير ب la courgette ولا غير باللفت، mais quand on a les deux, pourquoi pas. النكهه تاعهم elle se marie، يعني c'est des légumes qui vont bien ensemble. انا زدت هادو، mais c'est une vraiment touche personnelle. هادو تسمى toujours كابويه حمراء وحبه بطاطا، يحبوها ولادي ونحبها، بلا نزيدها parce que تزيد البنه للطعام. الحميصه voilà هاي très cuite، تسمى طايب déjà، و شويه سمن، voilà شويه سمن، شويه زيت، voilà الملح، فلفل كحل، قرفه بودر وقرفه عود، الزبده للطعام باش ندهنو الطعام، bien sûr الطعام. Nous allons commencer. مالا دوك نبداو. الدجاج ديرو قد ما تحبوا، انا هنا راه عندي زوج فخاد وصدر. Voilà دوك نبداو. مالا ندير شويه سمن. سمن ننساها، شويه سمن في الطنجره في القدره، خاطرش هذا الطعام، في هذا الطعام بالذات نقليو، ماشي كيما le couscous sauce blanche. ونزيد شويه زيت باش هكذا كي يذوب السمن ما تنحرقليش. اما لا نديرهم فوق النار، هذا السمن شويه زيت يذوبوا، يذوب السمن. كي يذوب السمن ندير البصله قطعه رقيقه، البصله رايحه كاع تذوب. Au départ معليش نديرو النار شويه قويه. Voilà. وجد الدجاج يبدا يتقلى البصل، نزيد الدجاج. لازم يبدا شوية يولي transparent البصل، ومن بعد ندير الدجاج تاعي. بسم الله. Voilà. Et voilà. نخليه ريحة السمن مع البصلة يا déjà راهي بدات تطلق في الريحة الطيبة. Entre-temps رانا درنا هنا الماء يغلى، خاطرش كي نمرقو ما رايحينش نمرقو بالماء بارد، mais بالماء مغلي. Donc نخلي البصل تاعي الدجاج تاعي يتقلاو، ودرك ندير التوابل. التوابل معناتها الملح. Voilà، دير هكذا نص مغرف الملح، ما نكثرش خاطرش il faut être prudent، نقدر ندوق ونزيد من بعد، خير ملي يجيني مالح. درك il est conseillé نقصو كاع شوية الملح. كاين اللي ياكل مسوس. نزيد فلفل كحل، هكذاك نص مغرف ثاني، ونحرك à chaque fois parce que ما يليقش نخليه الطنجره تاعي نحرق ليه. البصل يطلق شوية ماء، بصح quand même يلزم ناخذ حذري. من بعد ندير القرفه. القرفه هي c'est l'épice fondamentale في هاد الطعام sauce blanche. عندي قرفه عود، ندير عود ونزيد قرفه بودره. ونحرك toujours باش ما ينحرقوليش. القليان هذا يعطي واحد البنه على الطعام هايلة هايلة هايلة. نقص quand même شوية نار، ماشي بزاف، نقص شوية هكذا. Voilà، donc نستنى كي يتقلى شوية، كي يذوب البصل هذاك وتكون تحمر ليه اللحم، ومن بعد نمرق. نديرو viande rouge sauce blanche. لا كاين اللي يديرو sauce viande rouge، بصح هو بالحق ولا يجي بنين خير بالدجاج. Voilà، كاين اللي يديرو sauce blanche باللحم. في المنطقة اللي ياكلوا بزاف sauce blanche طعام. C'est l'Algérois، c'est les Algérois اللي يحبوا طعام كسكس sauce blanche. كاع المناسبات تاعهم، زواج، طهارة، même un décès، يديروا وعده يديروها sauce blanche. Voilà، عندنا انواع من الكسكس في الجزائر. Et une bonne Algérienne, elle se doit de savoir faire tous les couscous pour varier. Voilà, donc نخلوه يتقلى شوية، نغطوه ومن بعد نولو نمرقوه. يذوب شوية البصل، نطلو عليه نحركوه شوية، ومن بعد كي شوية هاك 10 minutes ولا نولو ليه باش نمرقوه. درك نولو الطنجره تاعنا، القدرة تاعنا، نطلو على اللحم تاعنا راه يتقلى. لكم surveillez باش ما يلصقش. ها البصل داب، البصل داب، والريحه راهي تسخف. درك واش نديرو؟ نمرقو بالماء سخون كما قلت لكم، بالماء سخون. بسم الله بسم الله. هكذا ندير assez d'eau باش ما نزيدش خطره وحده، خاطرش من بعد كي تبقى الخضرة طيب اخي المرقه تشرب. تشوف voilà voilà. نغطيها نخليها ايه entre-temps. درك راني موليت الخضرة، حنقسمهم الخضرة، نقسمهم c'est des moitiés هكذا، خليهم كبار خاطرش كي sinon يتكسروا من بعد. هكذا نقدروا نزوقوا الطبسي تاعنا ما قلت لكم déjà يا اخي ناكلوا بالعينين حنايا. هكذا la courgette كاع على الماء moitié، نصاف نصاف هكذا voilà. واللفت، اللفت هو نبدا به parce que هو ما يطيبش بالخف، نرميه هو الاول. اللفت يعطي البنه هايلة الطعام هذا sauce blanche، مرقه بيضاء. ما يهمش même اللفت هذاك المدور يجي شوية مر، بصح ثاني هذاك ثاني يعطي نكهة هايلة الكسكس sauce blanche. حنا هذا هو اللي صبناه voilà. درك غير تبقى المرقه تندمج هكذاك تسمى تغلي، ندير اللفت نستنى شوية ومن بعد نزيد ندير زروديه. شوفوا زروديه ما بريباريتهاش، زروديه كاش زروديه كسكس sauce blanche. قلتي ندير اللفت ومن بعد ندير الزروديه. لا لا ندير اللفت ومن بعد ندير la courgette. ايه غلطتي معناها. غلطتي معناها، غلطت هذيك هي. ما كاش زروديه كسكس sauce blanche. درك نرمي اللفت باش يطيب لي voilà، parce que الماء كان سخون طاي قريب مغلي، y a pas de souci. هكذا نرمي كاع اللفت هكذا ونخلي تبدا طيب المرقه تاعي. et dans 10 minutes هكذاك un quart d'heure نولي نرمي la courgette، نرمي الحميصه، ونزيد نرمي هاد البطاطا وهذه الكابويه وقرعه الحمراء voilà. On amène entre-temps درك نولو الكسكس ديالنا، parce que الا كنحاولو نوجدوه، الا كنغسلوه كيما غسلناه la dernière fois الكسكس voilà. نغسلوه كيما قلت لكم، هاد الطعام مليح هايل، نغسلوه مليح كيما يحب الخاطر وناكلوه sans crainte حتى تخشى وما تكون فيها voilà. Une fois, Je peux le laver que deux fois, hein, يعني اللي تشري الطعام هذا تاع المنطقة هذه تاع القبائل، les premiers temps تغسلو غير مرتين، خاطر الشاي يلزم تكون عندها l'expérience باش تغسلو ثلاث مرات. انا نغسلو 3 fois. ونجوز هكذا 7 ايام، ما كاش مشاكل ولا كاش. لازم l'expérience باش تخطر. راك نفهمك علاش مكانش، ما كان والو نقيقي، راك خليه يقطر من الماء، يقطر كاع من الماء تاعو. علاش justement؟ خاطرش هنا ما يليقش نخلي له الماء، يكون نخلي له الماء ومن بعد ينتفخ بزاف، après بالك يجي معجن. سمعت؟ دوك نحيلو كاع الماء. اللي ما ماشي موالفه، ما تعرفش هادو les petits secrets هادو، يلزم تغسلو غير deux fois، là y a pas de risque. Après تزيد له الماء y a aucun risque. خلوه درك ينشف شويه، ينشف. درك نولو لهذاك الطعام تاعنا اللي خليناه ينشف، غسلناه بعد ما غسلناه خليناه ينشف. هاوليك نكبوه هنايا في القصعه. Voilà. ونحلوه. ها شوف ما تعجن ما والو. Pourtant نديرو 3 lavages assez importants. Voilà. ما نسحقوش même pas ندهنوه باش نفوروه هاد الطعام. بصح الا كان طعام اللي تخافوا منه دهنوه دروك باش ديروه في الكسكاس. هذا ما نسحقوش ندهنوه، نديروه. يخافوا منه donc يخافوا منه ما يتحلش، يبقى معجن. هذا لا لا، هذا خافش les grains تاعو، chaque grain وحدو. شفتو المليح، il est déjà cuit, pré-cuit à la vapeur هذا، ونشفوه مليح. طعم هايل. هاد la quantité ياكلو منها facilement une dizaine de personnes، 10 تاع الناس يقدروا ياكلو à l'aise. نقولو القدرة قبل ما ندير الكسكاس يفور، نزيد la courgette. Voilà. Parce que الطب الخفية. نزيد la courgette دروك. سبحان دامني. هكذا. ونزيد هاد le potiron، نقسمو على زوج هكذا. كابوية حمراء يقولوا. ايه كابوية حمراء ولا قرعة حمراء. لا لا. قبيلية؟ تخسيت. تخسيت الزكوة. لهذه سكسوت، لهذه الكوكاس. نحملت. Mais c'est une touche personnelle. Même la pomme de terre, c'est une touche personnelle, c'est un goût personnel, mais c'est un délice pour accompagner le couscous. Mais là, نشجعكم باش ديروهم في الطعام تاعكم. نزيد ندير الحمص هاوليك كان déjà طايب. Voilà عندي كاع درك les ingrédients تاعي راهم كاع هنايا كيندمجو كاع بعضهم بعض هكذا. Ça va المرقه راهي au bon niveau باش نديرو الكسكاس تاعي. يفوت التفويره الاولى هاوليك. Voilà ونستناو. شحال تسنى؟ كي يفور طعام نعاودو. يفور تخرج هكاك على la vapeur. ايه كي يفور طعام نعاودو نشوفو كيفاش نعاودو، من بعد نعاودو نردوه نولو كي يفور طعام. نفهمكم. هاو الطعام تاعنا فار مليح. هاو يفور طعام كما كتشوفو. فار مليح درك نديه بالقصعه. هاوليك نديه بالقصعه هنايا. نعاود نغطي البدله تاعي. Vous pouvez constater la vapeur qui monte du couscous. Maintenant, نسقيه شوية، ماشي بزاف. Par prudence راهي هنايا. تسقيه بالماء. بالماء، سقيه شوية. عمرت ال bol بصح ماشي راح ندير كاع ال bol، ندير même pas نص تاع ال bol. و normal froid من روبيني. ايه. ودرك نقلبو. نخليه المغرف. نخليه يشرب ثاني شوية هذاك تاع الماء ونحلو مليح باش ندهنو باش يولي التفويره الزوجة. درك هكذا. نولو الطعام ديالنا راه تشرب داك شوية تاع الماء اللي زدناه من بعد التفويره الاولى. نحركوه هكذا ب la spatule حتى يبرد شوية باش ما يحرقكمش في يديكم. صحابات بكري امهاتنا وجداتنا وكاع يحركوا غير باليد، ما يخافوش السخانه، بصح حنا دروك شوية خافوا السخانه. Donc نبداو هكذا نبردوه ب la spatule ومن بعد نحيدو اليد. ها malgré سخون ça va راني نحمل انايا خلاص والفت. انا لو شنو ندير؟ ندير الملح، نملحو. Voilà نملح الطعام تاعي خاطرش يفتلوه بالسوسي. على كل حال ما يديروش، même كي يديروا شوية طعام شوية ملح في الماء ما يجيش، يجي مخصوص ملح. غير اللي ياكل المسوس يوخروا له شوية، sinon الاخرين شوفوا كيفاش يتحل. مازال ما دهنتوش وراه يتحل، ها راه محلول مليح مليح. هذا كيكونوا هكذا des boules هكذا je les ouvre ما عليهم والو يتحلوا. Voilà voilà voilà. دوك نديرلو شوية زيت زيتون، حنا نحبو زيت زيتون يعطي بنه مليحة للطعام، واللي ما عندهاش زيت زيتون دير زيت عادي هكذا. ندهنو Voilà, y a plus de boules، راه كاع محلول مليح. درك نجيب الكسكاس. تحبوا ديروا ثاني un piment باش ينكه الطعام، vous pouvez le faire. ها نرفدو هكذا، نحطو غير هكذا، je ne tasse pas، نخليه vapeur هكذا باش يفور، باش la vapeur تدخل facilement بين les grains. ما يليقش نطاسي هكذا، كاين اللي طاسيوه. ما يلزمش كذا. Voilà. شوفوا donc قبل ما نحطو فوق في القدرة تاعي نزيد ندوق قبل. طيب ندوق على الملح. Ça va. هاي نزيد له غير un cube هذا de bouillon de poulet. تحبوا تزيدو زوج زيدو زوج، بصح ما نزيدش الملح خاطرش جا هاي. ودرك نجيب الكسكاس تاعي نديرو يفور pour la dernière fois. خير زوج تفويرات يكفو parce que هذا c'est un couscous précuit. Voilà. Et ونستناو لطافي كيطيب. هم تاعنا فار une deuxième fois، فار مليح مليح نشوفو لينا نصيب ولا فيه الكاس نسترسل الطابور حنا كندهن هاك. نقصو ناكلو الخضرة والسمك الخضرة والخضرة. هاد هو اللي خصك نتزكى حنا تكوا ورا دوغالا غورس. هاد ندير كاس منين هاد دوغالا تما انا هضرت القبايل ديال سيد روحي. donc راني حركت الخضرة باش ما تلصقش، ومن بعد نولي باش نحي les légumes. Entre-temps نروح ندهن طعام هذيك، c'est la touche finale pour le couscous. هاي لك هاوليك تحلو، شوفو كي تحلو حطو مليح، شفتو ها. هذا تفويره الزوجة نديرلو غير الزبدة، ما نديرلوش زيت الزيتون. درتو زيت الزيتون في التفويره الاولى على couscous sauce blanche، ما يلزمش تكون ريحه زيت الزيتون dominante. لا voilà شوية زبدة. على حال قبيليه ماشي نسيتي روحك. مليح تهضري شوية قبيليه شوية français شوية عربي يفهموا كاع. معليش bien sûr حنا هكذا، c'est la nature de l'Algérien، il est polyglotte، كيهضر كاع les langues qui sont imposées à lui. عندنا des abonnés يحب يفهموا قبيليه يفهموا français يفهموا عربية. Deux bonnes cuillerées de beurre هكذا وندهن الطعام تاعي. ندهنو ودرك كي ندهنو نولي لكم من بعد باش نسقيه ونجبد كاع ديك الخضرة باش نزوق le plat تاعي avec les légumes et le poulet. Voilà. Pour décorer mon plat, la touche finale. وهذا c'est du beurre ماشي margarine. C'est du beurre, c'est mieux. كي نقدروا. لا ما كاش مارغارين. كاين des margarines qui ont un goût beurre. اللي ما يقدرش اللي ما عندوش les moyens معليش. كاين اللي يحبوا notamment les Algérois يحبوا السمن، هما يحبوا السمن بزاف. حنا السمن خلينا به المرقه الخضرة واللحم تاع المرقه ما نديروش في الطعام، خاطرش كاين اللي ما يحبوش le goût تاع السمن بزاف. مالا هنا نديرو le beurre، كاع الناس تحب le beurre، le goût du beurre. Voilà، ومن بعد نحلو بيدي كيما عوايدي ونولو ليكم ومن بعد pour préparer le plat. بعد ما فورنا طعام التفويره الزوجه، رانا دهناه بالزبده وراني درت هنايا في الطبسي pour le dressage، ما درتوش كاع، درت قسمه ناكلو. Voilà. Pour 4 personnes. Pour 4 personnes، voilà. في الطبسي هذا. ونحيت الخضره، راني درتها هنايا، راكم تشوفوا اللفت و la courgette نصاف نصاف. طابت في المرقه. ايه، وهنايا راه عندي الدجاج وعندي هذوك les deux légumes extra que j'affectionne انايا، تسمى البطاطا والكابويه حمراء. درك نسقيو، تسمى نجيب غير la sauce، نسقي غير بالعقل، نشربو الماء، نشربو la sauce. C'est une sauce blanche ماشي ماهيش حمراء كما تشوفوا. هذه la couleur، c'est la couleur de la cannelle تاع القرفه اللي تمد لها شوية اللون هذا شوية brun، بصح هي راهي مرقه بيضاء، مرقه بيضاء. والطعام خفيف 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 خفيف، ما يضر ما والو، ما يضرش ما شاء الله، ما يضرش. درك اللي سقيتو رويتو هكذا ب la sauce باش يشربها ويشرب البنه تاعها، دير شوية حميصه parce que راه كاين حميصه. Voilà هكذا. Voilà، hop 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 هكذا. ايه وناخذ الخضرة غير بشوية، نبدا باللفت. هاكاك نصافي اللفت هكذا، هاوليك اللفت طيب وبنين. انا كي كنت صغيرة ما كنتش نحب اللفت، بصح après الطعام وموت عليه، surtout الكسكس sauce blanche. دوك ندير les courgettes، les moitiés courgettes هاهم. ها ونزيد les moitiés de pommes de terre، نقسمهم على زوج pour faire. Je prends le couteau. C'est mieux de faire avec le couteau pour avoir des moitiés équilibrées. Donc ندير شوية بطاطا هنايا، شوية بطاطا هنايا. On est 4 personnes, donc chacun a son quartier. Voilà. Hop et hop. Voilà. Hop. Hop. Et hop. Voilà. Je ne suis pas décoratrice, mais ça va, j'arrive à... هنايا كابوية حمراء. Pareil, je vais mettre mes rondelles هكذا، واللي يحب ياكل، اللي ما يحبش ما يوخرها، normal هكذا. يا حلوة هايلة، plus le goût تاع la sauce blanche تجي تهبل. ودرك on passe au poulet. Le poulet نديرو un peu de blanc de poulet ونديرو. Les deux cuisses. ها ها، ومن بعد نحوهم في طبسي ونقسموهم هكذا. Voilà. Et voilà notre couscous. Je peux ajouter encore un peu de pois chiche et un peu de sauce. Parce que الطعام هذا يحب الحميصة، يحب الحمص. كما يقولوا صحاب الغرب، صحاب الغرب يقولوا الحمص، صحاب الجزائر يقولوا حميصة. Voilà, encore un peu de sauce comme ça. Et voilà notre couscous prêt à être savouré. Ce qui dépasse comme ça avec du sopalin, du papier sopalin. Voilà, voilà. Avec des piments, c'est un couscous qui va se consommer. يحب الفلفل الحار، هاوليك شويه ملح شويه زيت زيتون. اللي يحب البن واللي يجوزوا بالعنب، صحاب الغرب notamment يحبوا ياكلوا اطعام بالعنب. Surtout هذا العنب اللي كتشوفوا فيه c'est عنب sans pépins، راك تشوفوه الخضر والكحل، عنب sans pépins magnifique. شريتو اليوم 35000، 35000 الكيلو، extraordinaire. Voilà. والهريسه maison هايليك. هريسه هذه faite maison. La prochaine fois ندير لكم la recette تاع الهريسه maison، très bonne, délicieuse, sans aucun conservateur. Voilà. Extraordinaire. Alors, bon appétit, بصحتكم وإلى اللقاء. Donc la chaîne DZ d'hiver 2017 vous souhaite bon appétit. ونقول لكم اللي عجبته la vidéo يكليكي j'aime pour nous encourager على حال باش نديرو d'autres vidéos, d'autres recettes de cuisine. Donc vous cliquez j'aime et vous vous abonnez. كاين bouton pour vous abonner, cliquez s'abonner pour recevoir les autres vidéos, les prochaines vidéos, les prochaines recettes يلحقوكم. Et cliquez على la petite cloche، الجرس هذاك، باش يلحقوكم كاع les notifications par rapport l'apparition ou la mise en ligne de nouvelles vidéos. Donc DZ d'hiver 2017 vous souhaite bon appétit et j'espère que vous allez être nombreux à liker et mettre j'aime sur cette vidéo et à la partager surtout sur vos différents sites de réseaux sociaux tels que Facebook et autres. Donc هايليك je vais vous montrer هايليك la chaîne تاعي DZ d'hiver 2017 à votre service. La dernière fois on avait mis en ligne، اللي حاب يعاود يولي يشوفها، c'est la recette تاع الكسكس kabyle معناتها ب la sauce rouge. Et aujourd'hui درنا لكم le couscous, on va dire, algérois ب sauce blanche. شهية طيبة. On reviendra vers vous avec d'autres recettes إن شاء الله و à la prochaine, ciao.